عليكم حبايبي اخواتي اصحابي، كل سنه وانتم طيبين. رمضان سعيد عليكم. احنا هنا في المنشيه في 2 شارع السنان، عند محل الحاج سيد صبري. طبعا كل سنه بنصور عنده. رقم تليفونه 012 2 444 6682. 2 شارع سنان باشا، المنشيه اسكندريه. المكان فين؟ المكان في المنشيه. الشارع اهوت، انت جاي من هنا من عند زنانه اهوت، وادي المحل بتاع المحل سيد صبري اهو على قمة الشارع. ده ب45 برضه. جميل. بصوا اشكاله اهي، اشكاله معاك الكرتونه اهي، كل اشكاله. كل ده 45. ده شبه ايكيا بس بلاستيك الاحمر. بصوا ده شغل ايكيا بس بلاستيك. 85. بصوا بنات 85. ده شكل الفلوس القديم ده. ده الفانوس بتاعي الصغير بس كان صفيح الاول. بكام بقى ده؟ ده عامل 85 بقى. 85 ماشي. في بقى شبه الايكيا بس الذهبي. الايكيا بس الدهب كام بقى؟ ده برضه 85. 85 ماشي. حاجه كده بقى. خلي ايدك بعيد. كام؟ ده عامل 75. 75 شيك قوي. صوته وضوء. صوته. بص الوانه، هات الموف كده. بصوا الاصفر بتاعه موف شيك قوي برضه. الفوشيا الوانه 85 بس حلو على فكره يا بنات. الكاميرا زي النار، حلو قوي. في بقى ايه حاجه جديده السنه دي اهو. ده جديد، ده اللي نازل جديد ده. ده بكام ده؟ ده عامل 65. هات الالوان بتاعته كده في الغامق. بخمسة وكام؟ 65. 65 ارخص شويه. حلو قوي. في بقى حاجه بتنور كده اهو. ده صغنون. بكام بقى ده؟ عامل 20. عامل 20. حلو قوي. يبقى الفوانيس عندك باديه من 20. صح كده؟ اسعار بقى البالونات ممكن معاك 275. يعني ده كده 275. 275. كل دول كده بنات ب 275. شغاله اغنيتين. شغاله اغنيتين. طب ورينا واحده كده. كده من غير صوت. 2 صوت. بكام بقى؟ عامل 275. 275. العروسه دي عامله 165. وديت نفس السعر برضه. واللي ورا الطياره دي 3 انواع، كلها كذا شخصيه. دي ودي ودي. ودي والموف اللي ورا. الموف دي برضه عامله 165. واللي فيها طياره اللي دي بتطير عامله دي 150. والبلوره البلوره عامله 175. 175. طب تعالى، الشغل اللي ورا ده شغل ايه يا عم عبد الرحمن؟ البروجيه بقى. طيب 50. واللي بعده برضه كلهم نفس السعر. كل دول الصف ده 250. طب ما تورينا واحد كده. كده اهو. لا حجر هيدوخ مش مشكله. لا لا لا، استنى بقى افتح كده. ماشي. خلاص سيبه. هو صوته ضوء. صوت ونور. واللي وراه؟ واللي وراه عامل 300. واللي وراه ده 300 في كمان. شمعة ولمبة وليد. ده قلت ب 300 اللي فوق ده؟ ده كل ده عامل 300 لغايه اخر واحد ده عنه كبير. اللمبة والليد والشمعة كله 300. الجي اللي بعد منه فوق دوت ده عامل 350. 350. نفس برضه الليد وشمعة، هي احجام. هي حجام يعني. ده حجم ده اكبر صح؟ في حاجة بقى بتاعت الهلال بصوا اللي والفانوس بتاع دي. الجديد ده ده بينور ده بصي. بتاع ورينا كده بقى. الله على الجمال. بس ضوء بس. ده ضوء بس. ضوء بس. جميل. فانوس الفحم ده يا عبد ده عامل الرحمن 400. 400. واللي جنبه؟ نفس السعر برضه. واللي جنبه كل ده 400. ام ايسي. المقاسات الكبيره دي كلها 400. كل المقاس اللي قدامك ده كله الفروجيه لحد الاخر ده 400. تمام. واللي فوق الدهبي فوق ده ده؟ بقى عامل من اول معاك من اول 500 ل 550. طب والصغير ده يا عبد الرحمن؟ ده عامل 200. وروني كده معلش، هاتوا صغنون كده. ده عامل بصوا يا بنات ده 200. ده فورجي صح؟ كل ده فورجي. ده ب 200. ده صاج ده. ده صوت ما انا فاهم فورجي. وكل اللي فوق بقى بسعرهم كام؟ ده عامل معاكي بقى اللي تحت دول عاملين 300 برضه. اللي تحت نفس اللي 300. تحت. واللي فوق خالص بقى دول عاملين 500 و 550. 500 دول و صوت ونور. 550. ضوء وصوت. طيب الصغير بقى اللي انت قلتها هوريهولك ده الصغنن. ده عامل 140. ده عامل 140. الصوت بقى في منه الكبير بتاعه بصوت عامل 500. اللي بصوت ب 500 وده ب 140. ده ضوء بس؟ شغال الضوء كده ولا مش لا شغال؟ هو الضوء مش باين عشان مش باين عشان النور. الاضاءه. عشان ده ذهبي. ماشي يا عبد الرحمن.
اللي ورا ده اللي طمطم من اول بامبي، ده عامل 140 واللي جنبه نفس السعر. عندك كل الصف ده؟ عندك 4 اصناف، بوجي والشيخ وفنانيس وطمطم. ده ب 140. اه ده الفانوس بتاعه بينور. طب واللي جنبه؟ الريال ده برضه عاملين 150. 150 برضه الاربع اشكال بتوعه. بصوا تعالوا نجيبهم لكم من قريب. طب وديت دي عبد الرحمن، دي العروسه الكاريتا دي عامله 190. واللي جنبها؟ دي عامله 150. واللي جنبه ده؟ نفس السعر، دي عامله 175 واللي جنبها 175 اللي هنا. 175. وبوجي دوت؟ بوجي ده عامل 150. واللي جنبه زيه؟ نفس السعر برضه، بوجي وطمطم والشيخ وفنانيس كلهم 150. ودوت؟ عندك الاطباق بقى مينيوز وفنانيس وسنو وايت واللي هناك دي عامله 130. ومحمد صلاح؟ محمد صلاح عامل 150. 150. كل ده 150 صح؟ بوجي وطمطم عاملين 175 الاثنين مع بعض. العجب بتاعهم بينور. في سبايدر مان عندك عامل 140. تمام. في بقى اللي هناك الايس كريم الميكي والولد فيها شويه. ايوه الايس كريم الميكي والولد اللي ورا دول 190. 190. طيب ما هو مش ده دول كام؟ 250. 250. ده ب 45 برضه. جميل. بصوا اشكاله اهي، اشكاله معاك الكرتونه اهي، كل اشكاله كل ده 45. ده شبه ايكيا بس بلاستيك الاحمر. بصوا ده شغل ايكيا بس بلاستيك. ده نفس السعر. طيب الفوانيس الخشب بقى سعرها ايه النهارده؟ كده عامله 45. ده عامل 45 نور وشوف 45 ده، وفي بعد كده برضه 45. بصوا الشكل ده اشكال. هو كده بيوريكم اشكال وكده بيوريكم اشكال. حاجه كده اهو 45 برضه. ده اصغر شويه. بص الواناته وبوريكم الواناته. 45. 45 ده كده برضه 45. 45. شلون طيب عبد الرحمن؟ وريني ده كده عبد الرحمن. انواع ده اللي هناك ده ده بصوا برضه 45. 012 0 بصوا الشكل اللي معاه ده 6 7 عامل كام؟ 75. عامل 75. والمقاس اللي جنبه؟ حاجه كده من غير عروسه اهو. ده من غير عروسه. عامل كام؟ ده عامل 85. 85. ب 75 و 85. اللي بعديه؟ في بقى حاجه كده اهو. الجيب بتاعه برضه بعروسه. عامل 90. بصوا وريني الموف ده كده شكله. بصوا الشياكه يا بنات. وريني الموف ده. بس اللون ده اول سنه انا اول مره اشوفه صراحه. اللون ده موف خفيف كده. في بقى اللي من غير عروسه. ده عامل كام؟ ده عامل 75. عبد الرحمن بكام ده؟ 75. ده ب 75. ده بقى بيغني ولا ايه؟ وريهولنا كده عبد الرحمن. سيد صبري. طيب عايزين نعرف الاسعار السنه دي. يعني الفوانيس عندك السنه دي بكام كده؟ يعني حاجه بلاستيك 65. ده نازل جديد. دي عامله 120. اه والصغيره بتاعتها الصغيرة دي؟ عامله 80. 80. طيب عبد الرحمن.